وهنايا بغيت نشارك معكم هاد الكيكه ديال الشكلاط. هانتوما جات زوينه، هانتوما جات بحال Forêt-Noire. ها فيها 3 ديال البيضات، كاس ديال الحليب، 2 خمارات، 1 vanille، وكاس ديال دانون، وكاس ديال السنيده، وكاس لاروب ديال الزيت، و3 ديال الكيسان ديال الطحين، وجوج ساشيات ديال الكاكاو. هانتوما كتجي هكا على هذا الشكل. ومن بعد كنديروا هاد la sauce ديال الشكلاط، كنزوقوها هكا، كنديروا ليها كنديروا جوج واحد 100 غرام ديال الشكلاط مع كاس ديال الحليب دافي، وكنديروا فيها دوك المرصوات ديال الشكلاط، كندوبوهم وكنخويوهم هكا فوق الكيكه هكا، كنزوقوها بهكا بالشكلاط. هانتوما كيجي هذا هو الشكل ديالها. هانتوما انا درتهم هكا للذكرى المولد النبوي الشريف المائده، وديك الساعة كنزوقهم عاوتاني. اللي بغى يزوقهم بال vermicelle يزوقهم. هانتوما كي درت لهم انا زوقتهم هكا بالشكلاط وصافي، كيكون هذا هو الشكل ديالها. هانتوما.